يا شباب هذا هو الاوفيس، الاوضه الصغير تقدر تستخدم كمكتب. عندنا هون سويتش ان شاء الله هنمدد سلك لحديت وين حفره، نحط ضوء كبير، ما في داعي نحط LED لايتس اربع اضواء هون، بس ضوء واحد كبير مثل الخزانه هاي. ضوء كبير، سويتش تبعها حي هون ورا الشباك. طبعا الحمام هذا ان شاء الله نبدا فيه قريبا، في عندنا ضوء هون، ضوء المروحه، ضوء هيكون فوق المغسله، والمرايه نفسها هيكون فيها كمان ضوء مثل ورجيتكم اياه في بيت صاحبي. طبعا هون ما تغيرش اشي. طبعا عندنا الاوضه هاي الماستر بيدروم، عندنا هون الحمام. هنحط ان شاء الله انسليشن ورا البايبات، لانه الانسبكتور حكانا لازم نحط انسليشن غير الانسليشن هذا.